بالطاسة كده اهوت، وهنبتدي ان احنا نهزه. لو قلبتيه يبقى انت كده اهوت هتعجني الجمبري بتاعك، هو اصلا كده اهوت ما بيبقاش مستحمل اصلا. هنبتدي بقى كده ننزل بقيه الكميه اللي عندنا اللي احنا كنا عاملينها في الاول، وبرده ما بين الوقت والتاني هنهزه، هو اصلا ما بياخدش ثواني، وهتلاقيه استوى معاكي على طول كده هوت، وحرمش كده هوت، ولونه بقى اصفر جدا، واللون بتاعه والطعم هيبقى خرافه يا بنات. زي ما انتم ما شايفين كده هوت، اول ما ابتدى ان هو ياخد لون قلبي بقى براحتك، قلبيه كده بقى لغايه لما تحس ان كل الجمبري اتحمر. انا قلت لكم هو ما بياخدش اكتر من دقيقه، يعني ما بياخدش حاجه يعني كمان، واقل كمان من دقيقه، ما بياخدش ثواني اصلا على النار. بعد كده هوت ما خلاص حرمش كده معايا ولقيت لونه بقى حلو جدا، كل طبعا اللون اللي خده الجميل دوت من دقيق الذره. هاتي دقيق الذره الاصفر، جبنا كده برضو شويه من البقدونس على حبه من الجرجير في قلب الطبق بتاعنا، جرنش بقى. ما